بس يريد من عندكم، اريدكم تعاونون ان شاء الله. اخوكم ابو لا اخونا والله مقدم ركن احمد والنعم. لا مو تعاونون صراحة، يعني شو تعاونون؟ تعاونون بالمعلومه. اكيد لازم هيك لازم هيك، انت من تفتح لازم مقابله انه امان يصير، يعني سيارة غريبة، شخص ما نريد اكثر من هذا، كل شيء ما نريد، بس هذا والباقيين علينا احنا اخوتنا. ان شاء الله احنا وياكم مسؤولين على هذا الشيء ان شاء الله. ان شاء الله حاضرين.